الحمد لله الكريم المنان، أوصانا بالإحسان إلى الجيران، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال جل في علاه: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها المؤمنون، علاقة عظيمة ورابطة قوية لا تبنى على أواصر النسب والقرابة، لكنها عند الله بمنزلة عالية. إنها علاقة الجوار، تلكم الصلة الموصولة التي أولاها ديننا الحنيف عناية بالغة، فحثنا على رعايتها وتعزيزها والوفاء بحقوقها. قال تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب. فتأملوا كيف عطف سبحانه الإحسان إلى الجار على الإحسان إلى الوالدين وذوي القربى، تنبيها على عظيم مكانته. كيف لا، والجار أقرب الناس إليك عشرة وأكثرهم لك مخالطة، فلا غرو أن يكون الإحسان إليه من تمام الإيمان. قال النبي عليه الصلاة والسلام: وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا. وفي المقابل، فإن من يسيء إلى جاره يدل ذلك على ضعف إيمانه. بذلك أقسم نبينا صلى الله عليه وسلم بأغلظ أيمانه فقال: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: ومن يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. قيل: وما بوائقه؟ قال: شره. عباد الله، إن حق الجار عظيم، والتفريط فيه أمر جسيم. فما زال جبريل الأمين يتردد على خاتم المرسلين يوصيه بالجار ويكرر الوصية حتى كأنه من الأهل والقرابة. قال صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. وإن من حقوق الجار أن تبدأه بالسلام وتقابله بالبشاشة والابتسام، فإن تبسمك في وجه أخيك صدقة. وإذا دعاك جارك فأجب دعوته وأهده وقبل هديته، فإن نبينا صلى الله عليه وسلم يقول: تهادوا تحابوا. ومما يزيد من سعادة الجيران أن يجتمعوا في المجالس يتواصلون، ولأواصر الجوار يقوون، فبذلك تترسخ المحبة وتتعزز في المجتمع عرى المودة. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. الحمد لله الذي وعد بالجنة والغفران من كان محسنا إلى الجيران، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خير الأنام
وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان، أما بعد. فيا أيها المؤمنون، إن حسن الجوار من أعظم أسباب السعادة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 4 من السعادة، ومنها الجار الصالح، وهو سبب في استقرار الأسر والبركة في العمر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: صلة الرحم وحسن الخلق وحسن الجوار يعمران الديار ويزيدان في الأعمار. فلنكن جيران خير لمن نجاور، فإن خير الجيران عند الله خيرهم لجاره، ينفعه في دنياه ويشفع له في أخراه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يموت فيشهد له 4 من جيرانه الأدنين أنهم لا يعلمون عنه إلا خيرا، إلا قال الله عز وجل: قد قبلت علمكم فيه وغفرت له ما لا تعلمون. فمن أسعد ممن أحسن إلى جاره، يغفر له ذنبه ويحبه ربه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحببتم أن يحبكم الله ورسوله فأحسنوا جوار من جاوركم. هذا، وصلوا وسلموا على نبيكم وحبيبكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الأكرمين. اللهم اجعلنا بك مؤمنين ولك عابدين وإليك منيبين، ولجيراننا محسنين، وبوالدينا بارين، وارحمهم كما ربونا صغارا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لكل من وقف لك وقفا ابتغاء مرضاتك وطلبا لجناتك. اللهم أدم على دولة الإمارات الاستقرار والرقي والازدهار، وأتم اللهم العافية علينا، وبارك لنا في أرزاقنا وأزواجنا وذرياتنا. اللهم وفق رئيس الدولة الشيخ محمد بن زايد ونوابه وولي عهده الأمين، والشيخ محمد بن راشد وولي عهده ونوابه وإخوانه حكام الإمارات وأولياء عهودهم لكل خير. اللهم ارحم الشيخ زايد والشيخ راشد والقادة المؤسسين، والشيخ مكتوم والشيخ خليفة بن زايد والشيخ حمدان وشيوخ الإمارات الذين انتقلوا إلى رحمتك، وأدخلهم بفضلك فسيح جناتك، واشمل شهداء الوطن برحمتك وغفرانك. عباد الله، اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة.